السلام عليكم. نظن كباقي اللقاءات اللي جرت في الجوله الاولى، نظن صعوبه كنا نقارعوا لها. نظن هذا بريمي ماتش، لو ريتم تاع الشامبيون مازال كما يقول لك ما ظهرش. نظن لعبنا كونتر اون بون ايكيب اللي دارت لو جو، عندها دي زيليمون كما يقول لك تكنيك ملاح. نظن لا بريمير ميطون، نظن ابري لو بوت كما يقول لك شويه تراجعنا ديريير اللي ما خلينا بوسعاده هي اللي دير لو جو. اون دوزيام ميطون ابري لو بينالتي نظن تاع بوسعاده، نظن ولينا في لو جو، ظهرنا امكانيات بدنيه سيرتو في لا ديرني في لي ديرني كاردير، استحوذنا على الكره في ان كاردير، خلقنا اكثر من 5 فرص سانحه للتسجيل. نظن نشكر اللاعبين على المجهودات اللي داروهم اليوم كوم ان بريمي ماتش. نظن اللياقه البدنيه كما يقول لك اللي كانت اليوم نظن تبشر بالخير. هذا الان بوان كما يقول لك ما نقولوش يرضينا، مي منطقي لنظرا لمجريات المقابله. الاستحواذ تاع بوسعاده في ابري لو بوت، الاستحواذ تاعنا في الديبي في لافان تاع لو ماتش. نشكر كاع اللاعبين اللي بذلوا هذه المجهودات. ما يخفالكش باللي لا سيمان فاتت شويه بيرتوربي علينا، مي الحمد لله هذو المشاكل خليناهم ابار، درنا لو ماتش كيل فالي. كانوا ينقصونا لي 3 بوان، مي هذا الان بوان كما يقول لك نحمد ربي اللي دينا هذا الان بوان، وان شاء الله نعملوا عليه من المستقبل باش نقصوا من لي فوت تاعنا، نسي نو برودوي لو جو. مي كما يقول لك ما يخفالكش باللي اليوم ابري الخروج تاع عامر يحيى شويه كما يقول لك كنا فعاليه تاع الهجوم شويه نقصت، ان شاء الله نتمنى له الشفاء. مي الحمد لله هذه المقابله الاولى تبشر بالخير، ان شاء الله الكل يجي ديرير هذا لو جروب، ديرير هذه ليكيب، باش او موا هذو لي جوار يحسوا باللي كاين ان سوتيان موراهم، سمعتوني، ويحسوا باللي والناس في ارزيو ولا العام والخاص يعرفوا باللي الظروف اللي حضرت فيها ارزيو، الظروف اللي بدات فيها ارزيو، الروطار اللي بدات فيها هذه ليكيب. الحمد لله دينا لو ديفي وخلعنا ليكيب، والحمد لله كما يقول لك شفنا اليوم ايكيب بيان اورغانيزي، ايكيب ديفون بيان. كما يقول لك كنا قادرين نخرجوا بنتيجه تاع 1-0، مي كما يقول لك هذه كره القدم. ما كانش كما يقول لك بوسعاده كانت تستحوذ على الكره في وسط الميدان، ما كانش توصل للبيوت تاعنا. نظن ابار البينالتي نظن ما شفناش خطوره من جانب بوسعاده. نستخلص الدروس نظن، وان شاء الله في قادم الجولات يسي باش الاورغانيزاسيون تكون ميور كو اليوم، والفعاليه في الهجوميه تكون كما يقول لك ثاني ميور، نخدموا عليها في لا سيمان. يوسف زكريا لاعب مهاري ولاعب كما يقول لك ميلو تيران، وبنت النهجه هو اللي عوضه. نظن كاين ليكيب اونتر لي دو جوار، مي امر يحيى سان جوار il va vite vers l'avant، كورياس يلعب بلو غاباري تاعه، انتيليجون في لو جو. نظن هو خلى شويه ثغره في الهجوم تاعنا، مي الحمد لله نشكر كاع اللاعبين اللي بذلوا المجهودات، وكما يقول لك هذا المردود يخليني باش نتفائل خير بهذه ليكيب. مقابله ثمينه في اول مقابله صعيبه مع فريق اللي كان سي ان نوفو بروميتار دي لا دي بروفيسيونيل، دونك il avait de l'ambition, l'agressivité, le vouloir de gagner. مي احنا ما خفاكش احنا حضرنا المقابله كما ينبغي وجينا من اجل الفوز، ولكن on a été surpris par un but tôt و سي اون ايرو ديفونسيف، وعاودنا صححنا الاخطاء تاعنا، درنا خلقنا عده فرص او نيفو دو لا كونسيرفاسيون دو لا بال، 4 فرص ما سجلناش. الشوط الثاني اون ايتي اوبليجي دو شونجي، كنا نستناو الخصم وين نلعبوا بليو، الخصم خلى ثغرات، سجلنا الهدف وكنا قادرين نقتلوا المقابله في عده فرص، ولكن ثقه في النفس وين اللاعبين شغل ils ont voulu garder le score, conserver le score au lieu d'aller vers l'avant. نقولوا تعادل منطقي، هذا يخلينا نخدموا باريحيه في المقابلات الجايين، نصحوا الاخطاء ونحسنوا المردود تاع اللاعبين جماعيا وفرديا. هي من ناحيه الاضافه خدنا احنا عندنا المجموعه ما كاش دي رومبلاسون، لو جوار كي رونتي دون الاخر، مي شفنا باللي كي لعبنا بليو ولينا في اتاك بلاسي، دونك on avait un joueur اللي يلعب دون لاكس في لا ريميز، il a l'expérience, il a ça, il a réussi fait une baille là sur le penalty, c'était pas facile de marquer un but à 20 minutes à la fin, donc il avait l'expérience, il avait l'audace, il a pris la balle marquا. حنا نشكروا اللاعبين على الاداء، على الروح
نقولوا القتاليه ولا على الروح الجماعي اللي كان فما، وان شاء الله نتمنى المشوار المقابلات القادمه يكونوا ان شاء الله بنفس العزيمه. الحمد لله بفضل صحابي كنا حاضرين سلتيرا، لعبنا وين معاهم بلوك با وين طبقناها، مركونا بيت في الفامينيت الاولى وين صبرنا وما تقلقناش ورجعنا في الماتش، وين الحمد لله وفقنا ربي ورجعنا في الماتش وجبنا ان بوان الحمد لله، مبروك علينا. يعطيكم الصحه. كما نقول لك حنا خشينا بريمير ميطون وين مركونا فامينيت الاولى، دوزيام ميطون وين عاودنا ريكتيفينا رواحنا ورجعنا اون بلاص وابليكينا واش قلنا لونترينور، والحمد لله الاداء تاعنا هذا هو، مازال تزيدوا تشوفوا اكثر الاداء تاعنا بربي ان شاء الله راح يتحسن مع المقابلات وان شاء الله فيها خير. بسم الله. في البدايه نتاسف على ضياع هذه النقاط لنا في اول مقابله. اول مقابله كانت مهمه لنا من الناحيه المعنويه، ولكن نتاسفوا تلقينا فريق قوي منسجم، يعني تلقينا صعوبات معه، والحمد لله دروك ارتكبنا اخطاء هذا الماتش الاول نصلحوها ان شاء الله بالوقت ونداركوا نحسنوا المستوى تاعنا ان شاء الله. لا ما نظنش، لا انا قلت لك تلقينا فريق منسجم مليح، وحنا في البدايه ما تنساش باللي تقريبا 50% لاعبين جدد، يعني ما لعبناش لي ماتش اميكو بزاف، دونك مازال كاين نقاط اللي مخصوصه خاصنا شويه خدمه يصلحها ان شاء الله المدرب بالوقت ان شاء الله. لا احنا عندنا مشاكل ماليه بصح النتيجه ما عندهاش علاقه. اللاعبين اليوم كانوا محمسين وكانوا باغيين يفوزوا بالمقابله، يعني دخلوا بعزيمه، ودروك سي المباراه الاولى، دونك بالوقت ان شاء الله يكون كاين تناسق. أزمة في أولمبياد أين لا دروك شو المناصر يحوس على الفريق تاعه يمشي في احسن الظروف، ما يحوش يفهم كيفاش انت دير. مي حنا افيك لو طون ان شاء الله حنا رانا واعيين بالمسؤوليه تاعنا، ودوك نسلكوا هذه الامور ان شاء الله بمساعده السلطات. حنا نادينا لهم عطاونا وعود، قال لك في ايامات القادمه ان شاء الله نساعدوكم. فيما يخص انا ناكد النتيجه ما عندها حتى علاقه بالمشاكل. تلاقينا فريق منسجم ديجا، العام اللي فات كان في القسم الثاني، وحنا عندنا لاعبين جدد مازال ما لعبناش المقابلات كثير، دونك افيك لو طون ان شاء الله نحسنوا